السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم إن شاء الله في سلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان. نحكي في الجزء الخامس عن الأمراض الصمامات القلبية أو الفالفولار هارت ديسيزز. طائفة من المرضى بنواجههم بالعيادة، ممكن معظمنا كأطباء أسنان بيراودوا السؤال الأول لما يواجه مريض قلبي هو إنه هل أنت مركب صمام؟ والسبب هو إنه دائما التعامل بيكون أكثر حرص وحذر، والمخاطر ممكن تكون أكبر في التعامل مع هؤلاء المرضى. خلونا من خلال هالمحاضرة نسلط الضوء على هذه الطائفة من المرضى. خلونا نبدأ. طبيعة الحال كما ذكرت سابقا، معظم ما سأورد في سلسلة تدبير الأمراض العامة هو مستقى من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الفم والأسنان. كتاب كان نشر في 2017 ولا تزال إلى الآن تأتيني الكثير من عبارات الإشادة، فلله الحمد من قبل ومن بعد. حاولت من خلال هذه السلسلة أيضا أنه أضيف بعض المعلومات اللي كنت مضطر بسبب كبر حجم الكتاب أنه اختصرها. أيضا بدي أكد على أنه الكتاب بتوفر لكل مشتركي قناتي بنسبة خصم تقارب 40%. إن شاء الله ممكن لطلب الكتاب التواصل معي من خلال وسائل التواصل الاجتماعي. أيضا من أجل أي استفسار ممكن التواصل عبر الروابط المرفقة أو حتى عبر الباركود اللي بيوديكم لكل حسابات التواصل الاجتماعي لدي. بالنسبة لمرضى الصمامات القلبية، نحن بشكل عام أمراض الصمامات القلبية بتشكل نسبة ما بنقدر نقول كبيرة من مراجعينا في العيادة، تقريبا بحدود 25 من كل 1000 مريض ممكن يكون هو مريض صمام قلبي. أسباب الأمراض الصمامات بشكل عام هي بشكل أساسي الروماتيك فيفر أو الحمى الرثوية، وأيضا هناك أسباب منها الأورتيك فالف ستينوسيس أو التضيق الصمام الأبهر، وأيضا بطبيعة الحال الإندوكاردايتس يعتبر من الأسباب لحدوث أمراض وتشوهات الصمام القلبي. أيضا بعض أمراض النسيج الضام مثل مرض مارفان اللي بيتظاهر بتشوهات على مستوى النسيج الضام ومنها تشوهات على مستوى الصمامات القلبية، وبيكون طبعا مترافق مع اضطرابات عينية وهيكلية. بيكونوا عادة مرضى طوال القامة مع تشوهات على مستوى العمود الفقري، بيكونوا منحني الظهر، وأيضا بيكونوا نحيلين عادة. فلمجرد بس معرفة المرض حبيت أذكره. أيضا من الأسباب ارتفاع ضغط الدم، بعض أمراض القلب الإنهيليكية اللي ذكرتها اللي مذكورة من خلال السلايد. أيضا من الأسباب هو انسدال الدسام التاجي أو الميترال فالف برولابس. الأسباب هي طبعا ما راح أتعرض لها بشكل مفصل جميعها، راح أحكي بس عن سببين من أسباب أمراض الصمامات القلبية لسبب شيوعهم وأهميتهم لنا كأطباء أسنان. الأول هو الروماتيك فيفر الحمى الرثوية، والثاني هو الميترال فالف برولابس أو انسداد الدسام التاجي. بالنسبة للحمى الرثوية، الحمى الرثوية تعتبر بشكل أساسي مرض أوتو إميون، وسببه هو العقديات الحالة للدم الألفا، وعادة الإصابة بتكون بين عمر 5 و15، وبتعتمد في التشخيص على معايير داكت جونز يلي هي الحقيقة عبارة عن معايير كبرى ومعايير صغرى، major criteria و minor criteria، أجل أنه نحن نثبت التشخيص. وفيها يجب أن يتوفر معيار أساسي مع معيارين كبيرين، أو معيار أساسي مع معيار كبير ومعيارين صغيرين. المعايير الأساسية تتبع جونز كرايتيريا أو معايير جونز هي وجود عدوى بكتيرية سابقة، وجود أضداد في فحص ASO الخاص بالستريبتوكوكس، وأيضا وجود أضداد للعقديات ألفا، أو أنه نحن نعمل مزرعة تبين لي إيجابية للعقديات ألفا، أو أنه يكون في عندي وجود حمى قرمزية حديثة. أي تعتبر معايير أساسية. المعايير الكبرى ممكن ترتيبها حسب كلمة كيسز، الكاردايتس، أرثرايتس، والعقيدات تحت الجلد، والحمامة الهمشية، والسيندروم كوريا أو داء الرقص لسيدنهام يلي بيكون متواجد في 30% من الحالات. عقيدات اللي تحت الجلد هي مسميها عقيدات آشوف، تظهر بتقريبا 2% من الحالات. عقيدات تحت الجلد اللي مسميها عقيدات آشوف. الأرثرايتس التهاب مفاصل يحدث تقريبا في نصف الحالات هو، والكاردايتس هدول يعتبروا ميجر كرايتيريا. بالنسبة للماينر كرايتيريا مثل ما حكينا تواجدها مع معيار كبير ومعيار أساسي يعتبر مشخص لوجود روماتيك فيفر. المعايير الصغرى بتشمل الفيفر، بتشمل ارتفاع سرعة التثفل، بتشمل الألم المفصلي، وأيضا زيادة في عدد الكريات البيض وتطاول
البي ار انترفال. والبرولونجد بي ار انترفال يعني بها الزمن بين الموجة بي والموجة كيو ار اس. فاكرين لما حكينا عن الاي سي جي واستعرضنا تخطيط القلب، النقطة بي الزمن اللي بيلزم للوصول للنقطة كيو ار اس هذا الزمن هو البي ار انترفال، فبيكون متطاول لدى هؤلاء المرضى. ايضا وجود ريوماتيك فيفر سابقة، فهي جميعها تعتبر علامات صغرى. فحص أسلو أو الأنتي ستريبتولايزين هو فحص بيكشف هل الجسم مصاب بالعقديات أم لا. بيكون عادة أقل من 333 عند الأطفال، ومع الإصابة ممكن يوصل ل 800 IU على الميليلتر. طبعا بالنسبة لمعالجتها بتكون بجرعات عالية من البنسلين أو الارترومايسين أو غيرها من الأدوية اللي في حال الحساسية للبنسلين، والمعالجة بتستمر حتى بعد الشفاء لحتى يكون في وقاية من الاندوكاردايتس بشكل أساسي، وأيضا وقاية من الاختلاطات اللي ممكن منها يكون وجود مرض على مستوى الصمامات. بالنسبة للميترال فالفر برولابس أو انسدال الدسام التاجي، فهو أيضا قد يكون سبب للمرض الصمامي القلبي، قد يكون بدون أي أعراض. معنى انسدال الدسام التاجي هي أنه نحن بنعرف أنه الميترال فالف له عبارة عن شرفات. الشرفات هي رح نحكي بعد شوي لما نحكي عن الصمامات بشكل أكثر، نستعرضها بشكل مفصل، حنحكي عن الأمر هذا. وتعني انسدال الدسام التاجي أو الميترال فالف برولابس هو أنه شرف الصمام المترالي أو الميترال فالف تظل مفتوحة خلال الانقباض البطيني. نحن بنعرف أنه في انقباض وانبساط، فالشرفة هي ما بترجع أثناء الانقباض، بتظل متدلية مما يجعل الصمام يبقى مفتوحا في هذه المنطقة خلال الفترة اللي لازم يكون مسدود فيها، وهذا الشيء بيؤدي إلى تسرب الدم من خلال الصمام التاجي، وممكن في بعض الأحيان هذا التدلي حتى يتقدم ليصير ارتجاع. مع هؤلاء المرضى دائما بتجيني أسئلة لأنه هن نسبتهم مو قليلة في العيادة، إنه هل نحن لازم نعمل تغطية وقائية أو antibiotic prophylactic كورس؟ والحقيقة إنه التوصيات الحديثة بعدم عمل التغطية الوقائية لهؤلاء المرضى كنا لزمن طويل نعمل لهم تغطية. بطبيعة الحال المرض هو بدون أعراض تقريبا، بالرغم من التوصيات هي نحن بشكل عام كأطباء أسنان بنوصي بعمل التغطية، وهذا الأمر الحقيقة سببه هو إنه في حال يعني حتى لو كانت نسبة قليلة من الاختلاطات حصلت بالنسبة لهؤلاء المرضى، قد يكون هناك سؤال موجه لطبيب الأسنان بسبب عدم قيامه بالتغطية. في حال المريض كان عنده مشكلة على مستوى الصمام، مشكلة خفية، فنحن من باب الوقاية يفضل أنه نعمل antibiotic prophylactic عند هؤلاء المرضى، وهذا تفضيل ممكن يكون شخصي. ممكن في المراجع الحديثة والدراسات التوصيات الحديثة أنه نشوف أنه بعدم التوصية بعدم التغطية لهؤلاء المرضى. أهم طبعا أعراض هذا المرض هو أنه المريض بيشكو من وجود خفقان أو يصير عنده هبوط ضغط متكرر. بشكل عام المرض مثل ما قلت تقريبا ما له أعراض. قبل ما ننتقل لنحكي عن تدبير الأمراض الصمامات، خلونا نفهم شوي آلية عمل الصمام وأنواعه في الجسم. الحقيقة مبدأ عمل الصمام هو أنه نحن بنعرف أنه القلب هو عبارة عن 4 حجرات، حجرتين علويات صغار هم الأذينين، وحجرتين كبار السفليتين هم البطينين. بين الأذين والبطين دائما في فتحات بتنظم مرور الدم، بمعنى أنه هي الصمامات تعمل في وضع طبيعي على أنه يمر الدم باتجاه واحد، الدم ما بصير يكون رايح جاي، فبتمنع ارتجاع الدم أو ارتداده من خلال عندما تنغلق. وأيضا هناك بين البطين والشريان المتصل فيه أيضا صمام، فتصير عندي صمامين بين الأذينين والبطينين وصمامين بين كل بطين والشريان المتصل فيه. بشكل عام نحن عندنا الصمام التاجي الميترال فالف بيفصل بين الأذين الأيسر وبين الأذين الأيسر والبطين الأيسر، وعادة بيسمح بمرور الدم باتجاه واحد من الأذين إلى البطين. وعندي الصمام الأبهري أو الأورتيك فالف اللي بيقع بين البطين الأيسر والشريان الأبهر الأورتيك أرتري، وبيسمح عند فتحه بمرور الدم باتجاه واحد من البطين باتجاه الشريان. عندي أيضا بين الأذين الأيمن والبطين الأيمن ما يدعى بالصمام ثلاثي الشرف، وهو عادة بيسمح أيضا بمرور الدم باتجاه واحد من الأذين إلى البطين. وأخيرا عندي الصمام الرئوي
اللي بيقع بين البطين الأيمن وبين الشريان الرئوي، وبيسمح بمرور الدم باتجاه أيضا واحد. عند انبساط القلب بيفتح الصمام التاجي أو الميترال وصمام ثلاثي الشرف. آلية عمل الصمامات هو إنه نحن أثناء الانبساط القلب بيفتح الميترال فالف الصمام التاجي، وبيفتح التريكاسبيد فالف أو الصمام ثلاثي الشرف، في حين بينغلق في هاي الوقت الصمام الأبهري وبينغلق أيضا الصمام الرئوي. آلية عملها هو إنه عند انبساط القلب بينفتح الصمام التاجي الميترال فالف والصمام ثلاثي الشرف أو التريكاسبيد فالف، وبهذا الوقت بينغلق الصمام الأبهري الأورتيك فالف، وبينغلق أيضا الصمام الرئوي أو البولمونري فالف. طبعا هذا عند الانبساط، وهذا الشيء بيؤدي لأنه البطين بيستقبل الدم من الأذينين. لكن عند انقباض القلب لما بينقبض هون بيفتح الصمام الأبهري أو الميترال وبيفتح البولمونري أو الرئوي، وبينغلق الميترال والتريكاسبيد فالف، فبيؤدي هذا لأنه يمر الدم للشريان الأبهر، وهيك بتبدأ الدورة الدموية. طبيعة الحال الدم اللي كان عم يجي للأذينين العائد من الجزئين الأسفل الجسم بيكون مشبع بثاني أكسيد الكربون، بيطلع من البطين وهو مشبع بالأكسجين من خلال الشريان الأبهر والشريان الرئوي. طيب شو الأمراض اللي ممكن تحصل على مستوى الصمامات أو الفالف؟ نحن عنا نوعين، إما أنه يحصل عنا ستينوسيس أو تضيق للصمام، أو أنه يحصل عنا ريجارجيتيشن أو ما يدعى بقلص الصمام. في حالة الستينوسيس التضيق هون بيكون تضيق ممكن يكون أحيانا طفيف، ممكن يكون أشد. إذا كان تضيق كبير فبهالحالة ما عاد يشتغل القلب، ما عاد يقدر يضخ الدم من خلال الصمام التضيق، وهذا بيؤدي لفشل القلب. فمثل ما شايفين هذا الفالف لما يكون مفتوح، لما بيكون في ستينوسيس أو تضيق أو تكلس فما بيقدر الصمام يعمل بطريقة المعتادة. المشكلة الثانية الشائعة هي قلص الصمام أو الريجارجيتيشن، وهون الصمام ما بيغلق بشكل ملائم وليس لا يفتح بشكل ملائم، بمعنى أنه نحن الصمام ما بيغلق، فلو كان القلص كتير شديد ممكن يتسرب كتير من الدم لجزء ما قبل الصمام ويؤدي لتوسع القلب، وأحيانا العمل بأكثر ما يستطيع، وهذا ما يؤدي في النهاية إلى فشل القلب. فأما أنه الصمام ستينوسيس لا يفتح بشكل ملائم لضخ الدم للجزء اللي بعده، أو أنه لا يغلق بشكل كامل أثناء الفترة اللي لازم يكون فيها مغلق فيها من خلال الفيزيولوجيا اللي حكينا عنها، فيزيولوجية ضخ الدم عبر الصمامات، فبهالحالة بيعمل لي نوع من تسرب الدم. في بعض الأحيان قد تجتمع الحالتين معا، يعني قد يكون في عندي تضيق وقد يكون أيضا هناك ارتجاع أو قلص. بالنسبة للتشخيص، نحن أهم الأعراض اللي ممكن نشوف على المريض الصمام القلبي أنه ممكن يكون عنده آلام صدرية خاصة على مجهود أو أثناء الاستلقاء. أيضا ممكن يشعر بأعراض الأنجينا شيست بين اللي حكينا عنها. ممكن يكون في عنده قصر تنفس، تعب، ممكن يكون في إجهاد، ممكن يكون في عنده كسب سريع للوزن، ممكن يكون في أحيانا حالات أو نوبات من الإغماء، قد يكون هناك وذمة في على مستوى الكاحل، ممكن يعاني من السعال، وأيضا ممكن يحصل abdominal bloating أو انتفاخ على مستوى البطن. طبعا هذا كلها أعراض ممكن تساعد في الشك في المرض، أما التشخيص النهائي بيعتمد على الفحوص المخبرية من خلال أشعة الصدر، من خلال الECG، من خلال الإيكو، من خلال القسطرة وغيرها من الوسائل. طبعا معالجة الصمامات المتضررة هي تكون إما معالجة دوائية تهدف إلى أنه نحن نقلل من الضرر الحاصل ونقلل من الأعراض، مثل الديوريتيكس المدرات اللي حكينا عنها، مثل الفازودايليترز الموسعات الوعائية، مثل البيتا بلوكرز، وأيضا الأنتي بلاتيليت دراجز مضادات التخثر. بالحالات المتقدمة بيصير من الضروري أنه نحن ندخل جراحيا. هون بيكون الهدف إصلاح الصمام أو استبداله. طبعا استبدال الصمام إما أنه يكون بصمام طبيعي أو أنه بصمام صناعي. الصمام الطبيعي غالبا بيكون حيواني، بيتم معالجته بحيث يناسب أنسجة الجسم ما يحصل رفض
وخواص هاي النوع من الصمامات أنه بتدوم فترة طويلة، بتدوم تقريبا من 8 إلى 10 سنوات، عمرها أقصر من الصمامات الصناعية، بس فيها ميزة أنه ما بيحتاج المريض معها لأنه يأخذ مضادات للتخثر، وبالتالي يعني هذا العمر القصير بيستوجب أنه تستبدل مرارا. عادة يستخدم مع الحوامل لأنه ما بيتطلب أخذ أدوية مضادة للتخثر مثل ما قلنا. أما الصمامات الصناعية فهي تعيش فترة أطول أكثر من 20 سنة ممكن، لكن يجب أنه المريض يأخذ معها المضادات التخثر، وبشكل عام هي مفضلة عند الشباب ولدى الأشخاص اللي بيقدروا يأخذوا أدوية مميعة للدم، ما في موانع طبية أنه يأخذوها. طبعا الصمامات بتكون عبارة عن صمامات معدنية، هذا السبب أنه الدم بيجمع حولها فبيحمل خطر حدوث جلطات، لذلك لابد من أخذ مضادات التخثر مع هؤلاء المرضى. طيب آخر شيء نحن خلينا نحكي عن الدنتال مانجمنت لهؤلاء المرضى، شو بيهمنا مع هؤلاء المرضى بشكل عام. أمراض الصمامات القلبية البسيطة والمتوسطة، وليس اللي نحن عملنا لهم تبديل صمام، يعني هو مريض عنده مشكلة في الصمام القلبي لكن هو محطوط على معالجة دوائية، إصابته بسيطة أو متوسطة، هدول ما بيحتاجوا تغطية وقائية، ما بنحتاج أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك، وهذا طبعا بحسب توصيات الجمعية الأمريكية لطب الأسنان. طبعا في حال المريض كان عنده إصابة في الصمام شديدة وأعراض واضحة، يفضل طبعا أنه ما نعالج إلا بعد استشارة من الطبيب المختص. بدنا ننتبه أيضا طبعا بالنسبة للمخدر، نحن بنقدر نعطيهم المخدر بشكل طبيعي الحوي على الأدرينالين، إلا في حال مثل المريض كان محطوط على البيتا بلوكرز بدنا ننتبه للإنتراكشنز اللي حكيت عنها في المحاضرة الماضية. بالنسبة لألرجيا أو أنزايتي ما في مشاكل مع هؤلاء المرضى، بفضل دائما طبعا أنه نحن نخفف قلق المريض قبل المعالجة. بالنسبة للبليدنج هدول المرضى بيتناولوا الوارفرين وهن مؤهبين لدرجة عالية لحصول نزف، لازم هؤلاء المرضى نفحص عنده INR. طبعا إذا لقينا أنهم عم يأخذوا وارفرين بنقدر نشتغل معظم الإجراءات السنية وبعدين نقلع الأسنان في حال كانت قيمة INR أقل من 3.5. التوصيات الحديثة أقل من 3.5، كنا زمان نقول أقل من 3، فلحد 3.5 يعتبر إن شاء الله سيف، ما في داعي أنه نوقف. في حال كان أعلى هون بدنا ننسق مع الطبيب المختص لإيقاف الوارفرين أو عدم قدرة على إيقافه، هون ممكن يصير بقى يتعالج في المشفى تحت إشراف طبي. حكينا أنه طبعا بس بدي بالنسبة للأنتيبيوتيك وبروفيلاكتيك أنه مرضى الانسداد الدسام التاجي مثل برولابس بيفضل أنه يكون عندهم أنه نعمل لهم أنتيبيوتيك بروفيلاكتيك، خاصة لو كانت هناك أعراض. بالنسبة للمرضى اللي كان عندهم روماتيك فيفر وعم ياخدوا يعني هم الآن تحت المعالجة بالبنسلين، لو نحن بدنا نشتغل لهم بيتم مضاعفة كمية الصادات. يعني إذا البيشنت عم ياخد خلينا نقول 1 جرام أوغمنتين مثلا لحتى كوقاية من الكومبليكيشنز بعد روماتيك فيفر، إصابة بروماتيك فيفر، وحبينا نحن مثلا وجود أبسس نعطي علاج، فمنضاعف الجرعة بتصير 2 جرام مثلا، لو هي 2 جرام بتصير 4 جرام باليوم. بهذا الشكل بيتم التعامل معهم على مستوى الانتيبيوتيك تريتمنت. بالنسبة ما في أي توصيات خاصة بالنسبة للتشير بوسيجن، بس هم بشكل عام بيكون أريح لهم لو كانوا بوضع أقرب إلى القائم منه للاستلقاء. بالنسبة للدراجز هم ممكن يكونوا محطوطين على أدوية مثل ما قلت موسعات وعية أو مدرات ديوريتيكس أو بيتا بلوكرز. كل هاي الأدوية حكيت في المحاضرة الماضية أو قبل الماضية لما حكينا عن معالجة الأنجينا والمرضى اضطرابات النظم، حكيت إنه كيف الانتراكشنز وكيف التعامل مع هاي الأدوية. بالنسبة للديفايسز ننتبه بالنسبة لهدول المرضى إنه نحن نعرف نوع الصمام اللي استبدل للمريض. لو كان المريض حطت صمام طبيعي ما في مشكلة، لكن لو الصمام صناعي لابد من التغطية الوقائية حسب البروتوكول اللي رح أحكي عنه إن شاء الله في محاضرة الاندوكاردايتس التهاب شغاف القلب المحاضرة القادمة إن شاء الله. هيك بتكون انتهت محاضرة اليوم. بتمنى أنه كانت محاضرة مفيدة، وإن شاء الله السلسلة بشكل عام كلها تكون ولو كانت سلسلة طويلة لكن إن شاء الله تحمل الكثير من الفائدة. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.